السلام عليكم خوتي، أزول فلاون، ان شاء الله tout le monde va bien، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. معكم نبيل الجزائري، نبيل algérien. Donc جبت لكم اليوم وثيقة زواج بين الديك الفرنسي والدجاجة المغربية. نعم، وثيقة زواج رسمية، هذه موجودة يعني في باري، في العاصمة الفرنسية. خليكم تشوفوا هذا الفيديو، فيه 15 secondes، ماشي حاجة كبيرة. من بعد نقراو واش كاين في هاد التذكار هذا. Voilà المراجع، هاو تاريخ تاعكم هنا في باري، هاي لي هاو تاريخ تاعكم، شوفوا bien المراجع، هاو تاريخ تاعكم، هاي voilà. ايه، هذا هو التاريخ تاعهم. هذا يعني كما يقول لك عقد زواج بين الفرنسيين او الديك الفرنسي والدجاجة المغربية. من بعد يقول لك الجزائر وكذا وعميلة فرنسا. يا خويا انت مزوج بها، كيفاش انت تقول لي عميلة فرنسا؟ ربي يهدي ما خلق. نقراو برك واش كاين في الاخر. راكو رايحين تشوكاو خاوتي، يا تبعوني مليح، راكو رايحين تشوكاو. قال لك مقتطف من النداء الذي وجهه صاحب الجلالة المغفور له محمد الخامس سلطان المغرب إلى شعبه. تما هذا المقتطف يعني وش وجهه الملك، وش قرأ الملك على الشعب في هذاك الوقت، والذي تلي بجميع مساجد المملكة سنة 1939 عند دخول فرنسا الحرب. يعني هذا وش كتبوه هنايا، قراوه لهم، يعني قراوه على المغاربة حتى في المساجد في 1939. قال لك في هذا اليوم الذي قامت فيه فرنسا بحمل السلاح للدفاع عن أراضيها وشرفها وكرامتها ومستقبلها ومستقبلنا، تبع مليح، ومستقبلها ومستقبلنا، يعني ربطوا روحهم مع الفرنسيين. راك تشوف، راك تسمع، c'est très très grave خويا. ومن بعد واش قال لك؟ وجب علينا أن نكون مخلصين لمبادئ نسبنا وتاريخنا وديننا. لمبادئ نسبنا، يعني عندهم نسب هما مع الفرنسيين، لازم يكونوا مخلصين. راك تعرف général ليوطي واش خلى لهم. ومن بعد واش قال لك؟ في ابتداء من هذا اليوم وإلى غاية أن يكلل علم فرنسا وحلفائها بالنصر، سنظل مدينين لها بالمساندة دون تحفظ وعدم مساومتها في أي من مواردنا. يعني عدم مساومتها في أي من مواردنا، حب يقول يعني فرنسا تجي تدي واش تحب وكيما تحب، المهم تدي وهي تحارب الألمان والمهم تستقل. راك فهمني العقلية تاعهم البلاد، voilà. ومن بعد واش قال لك؟ وعدم التراجع امام اي تضحيه. يعني كان مغاربه بعثهم الملك في هذاك الوقت باش يحاربوا مع الفرنسيين من الاخر خويا. ومن بعد لقد ارتبطنا بها في ساعات الهناء والرخاء، ومن الانصاف ان نكون بجانبها في هذه المحنه التي تمر بها، ونحن على يقين بأنها ستخرج منها لا محالة منتصرة وقوية. يا عمري على هذاك الشعر، يا خويا اليوطي، يا خويا اليوطي، رجليتهم مليح، رجلهم مليح اليوطي. شوف حتى ولاو يشعروا له يا خويا. ومن بعد يقول لك الجزائر وكذا منا وعامل. حنا ما نسمعوا لفرنسا. حنا شوف نتحدى اي مغربي يجبد لي اي يعني n'importe quel texte ولا رساله ولا كذا ولا كذا نشيتو فيها لفرنسا ولا نقولوا كذا ولا حنا الموارد تاعنا ولا حنا عندنا نسب معاكم ولا كذا. تحدي. هذا هو التاريخ تاعكم، العياشه، حبه من حبه وكارهه من كاره. السلام عليكم.